راني نجمع معكم نتوما، نخلي هضرتي في العالمية خير من نحكيها للناس. ça y est، خسر لك ال programme، خسر لي كاع ال programme. اليوم عشية كنا ناويين نروحو عند اسماء، انا عجوزتي وحماتاتي، كنا في الليل نروحو عندها في وقت الزيارة، نروحو نضربو. عندي كواغط. عندي كواغط البنات، انا مانيش قاعدة في انقرة حب، انا قضيت صوالحي في انقرة، بقات غير اسماء. اسماء اختي راجلها يتفاهم معانا حبيبتي، ما عندي ما ندير اكثر من كيما هكا، يا يجيبها عند حماتي يا يجيبها عندي. انا رمضان اكيد ما غاديش نقعد في انقرة انايا، خلي déjà شوفوا كيش دار لي، شوفوا قعدت يومين زيادة بابا خرا عليا، شوفوا كي دار لي جرجرني. انا فري عندي اللي يحكم فيا، كنت تشوفوا بعينيكم داير الخرا. كنتي مع ماما normal، دوك ما تخرجيش. قال لي دروك شافني كي تنرفيت عليه، قلت له عاود لبست تاع البارح، عاود لبست تاع البارح، علاش دخلني فيك؟ قلت له كيما هكا، اللي كون ما تجيش اللي بيني وبينك كمل بكل سهولة. قلت له جوزتي روحي ومعليش، ولا بغيتي ربي وفي خاطري وفي كون ما صنتلكش كاع، كون رحت للزنق، قلت له كوني غضبت وماشي نتيا، قلتي في خاطري في خاطري في خاطري، الا بغيتي ربي تحاول فيا. هذه غير سبه ما راش باغي يفوت لحد وحده. هاي اصلا قال لي يفطر، ايوا قال لي نفطروا في الخدمة، هو قال وماشي يهضر على رمضان، يهضر على كسوته. كاين واحد الناس في حياتي مكرهين لي حياتي، دخلوني في حالة متأمنيش سنين وانا صابرة، يعلقوا عليا بزاف، حاجة متعجبهمش. شنو ندير؟ هبلوني، مانيش صايبة كي ندير. حوش جوارين la famille كاع الناس ما عندهمش معاهم الزهر، انا بزاف عاقلة يقودوا كاع. هذا هو الحل تاعك، تمشي في القاعدة يسموها يقودوا كامل، تعملش راسك بالناس، رأيهم لا يهمك، رأيك هو المهم. إلا قالوا كلمة مليحة ولا دونية ما تعملش راسك بها. هذه هي. أنا عندي مشكلة مع تايفون دروك، مانيش طايقة نخمم بزاف، سمحي لي إلا بغيتي ربي، جبتيني في واحد اللحظة، vraiment عقلي ما راهش في بلاصته، سمحي لي كي نروح للدار نريح شوية ولا بغيتي تعاودي تجمعي معايا حبيبتي غير désolée، والله لا عقلي ما راهش في بلاصته. حنبوك نجي نحكي لها مشاكل هنايا، يعني صبحت لكم الطاقة الإيجابية. علاقتي مع جوزتي كيفاش تحسب عين طبقت فيا قسما بالله، هي تخليها الرب العالي كي تكون عندها سفرة ويسافر ويدير خدمته هو صمت. ايوا أنا هذه اللي غايضتني، هذه اللي راهي غايضتني، أنا دائما متفهماتو، أنا عليها راني متفهماتو، فهمتو؟ دايما أنا المتفهمة، أنا الصبورة، أنا اللي نجوز على حقي، أنا فهمتو؟ أنا دايما نفوت على حقي، حقي دايما نفوت عليه. أنا معليش روح فرح خرج دخل، دايما يغيظني، دايما منا أنا أي حاجة سبحان الله غير غلطة تافهة ينوض عاد ما درت له والو، كوني درت له حاجة بصح خايفة غير من حاجة، خايفة يجي نهار نفطن نلقى روحي كرهاتو، هذه اللي خايفة منها قسما بالله. نعرف روحي كي دايرة، انا vrai نسمح و vrai قلبي كبير و vrai نسمح و vrai، بصح نخاف نوض نهار. قلت له شحال من خطره، قلت له تخاف كاش نهار نوض نولي كرهتك ولا كرهتك، انا ما نقعدش معاك، انا ما كاش حاجة تشدني، حاجة ما تشدنيش، عندي ولدي، عندي جنسيتي، عندي كواغطي، عندي صباحي، انت تخرج عليا وتقود عليا. هذه هي، ماني خايفة.